سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي نهى فودز. كنتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده يا ربي. اليوم غادي نحضروا فطائر اللي ساهلين وبساط اللي نقدروا نصوبوهم لوجبه افطار او لاغوتي، وما غاديش نحتاجوا المقادير اللي كثيره. وقبل ما نبداو، الا كنتوا اول مره تشوفوا الفيديو ديالي ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وما نطولش عليكم ونمشيو نحضروا الفطائر ديالنا. وبالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا كاس حليب ديال العنبه، ربع كاس ديال الزيت ديال العنبه كيف كتشوفوا واصل حد هنا، جوج كيسان وربع ديال الفرص، وخليت كاس الا ربع على جنب باش لا ما تجمعاتش لينا العجينه. وعندنا الملحه، بيضه، معلقه كبيره مع عمراش ديال الخميره، ومعلقه كبيره ونص ديال سنيده. ونمشيو نحضروا العجين. وفي الاناء نديروا كاس ديال الحليب اللي بدرجه حراره المطبخ. غادي نضيف الزيت، ربع كاس اولا 32 مليلتر، بيضه غادي نديروا البيضه كلها، ومعلقه مع عمراش من الخميره ديال الخبز اولا الفوريه. المهم نوريكم بالمعلقه العبار ديالها كيف كتشوفوا مع عمراش. وكنضيف معلقه كبيره ونص ديال سنيده، وغادي نديرو شويه ديال الملحه. غادي نزيد شويه قد العبار اللي خديت في الاول، وغادي نخلطوا هاد العناصر مزيان بالطراب اليدوي. وكنستمروا في التخلاط ديال العناصر اللي ضفنا بالخلاط اليدوي حتى كيتجانسوا لينا مزيان. وعاد غادي نضيفوا الفرص. ودابا غادي نضيف الفرص 250 غرام ديال الدقيق الابيض اولا جوج كيسان ديال العنبه. المهم كنضيفوه ومن بعد حتى هو كنخلطوا شويه بالخلاط اليدوي، ومن بعد نحيدو ونكملوا غير بيدينا. صافي كنكملوا بيدينا باش هنا كنتحكموا فيها مزيان. وكيف كتشوفوا البنات هنا بقات لي العجينه شويه خفيفه، فغادي نزيدها من هذاك كاس الا ربع اللي خليت على جنب. غادي نبقى نزيد غير شويه بشويه حتى نشوف هاد الجمعات. غادي نبقى نزيد غير شويه بمعلقه صغيره كيف كتشوفوا، ونجمع الخليط مزيان. نحاول ندخل هذاك الفرص مزيان في العجين، وكنستمر بنفس الطريقه حتى كتجمع. كيف عارفين كيبقى على حساب نوعيه الدقيق، كاين اللي كيشرب دغيا وكاين اللي لا. المهم كنبقاو نحاولوا نجمعوها بيدينا. هي راه ما غادي نتكوها مع حتى شي حاجه، غير خاصنا نجمعوها مزيان وصافي. وكيف كتشوفوا البنات هنا بدات كتجمع شويه بشويه، وكنبقاو كيف قلت لكم كنضيفوا الدقيق غير شويه، وكنحاولوا نخلطوا داكشي مزيان بيدينا، ندخلوا الفرص مزيان في العجين. مهم انا المجموع اللي استعملت هنا 3 الكيسان ديال العنبه. كيف كتشوفوا كنبقاو نجمعوها حتى كتولي لينا العجين على هذا الشكل. ومن بعد بلا ما ندلكوها ما حتى شي حاجه، غير نجمعوها ونخليوها تخمر مده ساعه ونص. نغطيوها بفيلم اليمونتير اولا الغطا ديال الاناء ونخليوها تخمر بما درنا شقانه اولا درنا المهم داكشي اللي حنا باغيين، حيت عارفه ساعه ونص اولا ساعه راه بزاف. ما هي كل ما خمرات اولا ارتاحت كان حسن. وبالنسبه للحشوه غادي نحتاجو فرماج حمر محكوك مع موتزاريلا حتى هي محكوكه مخلطين. نحتاجو داند فومي اولا داند مدخن والزعتر. وبالنسبه للحشوه تقدروا تستعملوا اي حاجه نتوما باغيين، بحال داند فومي تقدروا تعوضوه بكاشير اولا في بلاصه كاع هادشي اللي درت ديروا جبن مع الفرماج اللي كيكون مربعات اولا مثلثات، وتخلطوهم مع شويه ديال البودغ ديال الثوم اولا مع الزعتر. مهم اي حاجه نتوما عاجباكم باغيين ديروها في هاد الحشوه، وداكشي اللي متوفر عندنا في الدار. وهنا داند فومي غادي نقطعو طريفات صغار باش يجيني مزيان في الحشوه ديالنا. وهنا بعد ما خمرات نرشو سطح العمل بالدقيق ونقسموا العجين على جوج، ونعاودو نشكلو الجزء اللي غادي نستعملو، نقادوه شويه ومن بعد نسرحوه بالمدلك.
المهم هنا غادي نسرحوا العجين بالمدلك مزيان، كنبقاو نسرحوا شويه بشويه وكنحاولوا نقادوا الجناب في نفس الوقت. المهم خاصها تكون لينا في الاخر عجينه اللي رقيقه. ودابا مني سرحنا العجين غادي نعمروه. وبالنسبه للعماره او للحشوه غادي ندير فيها في الاول داند فومي اللي قطعناه طريفات صغار. غادي نحاولوا نخليوها غير في الوسط بحال هكايا، نحاولوا نوزعوه مزيان باش يجينا في كل بلاصه. ومن بعد غادي نضيف عليه الفرماج الاحمر اللي مخلطاه بموتزاريلا وحكاهم حتى ما كنحاولوا نوزعوهم مزيان فوق العجين. ومن بعد كنجمعوا الجناب ديال العجين باش كنسدوا الفطائر ديالنا كيف كتشوفوا على هاد الطريقه. ومن بعد غادي نديروا العجين اللي عمرنا في اللاطه، مفرش ليها انا في الاول بابي كويسون، ومن بعد عاد غادي نقطعهم طريفات باش نديروهم يطيبوا بين ما عمرت الجزء الثاني. ودابا غادي نحضر الجزء الثاني، غادي ندير ليه حتى هو نفس الطريقه، غادي نطلقوا بالمدلك كيف ما كتشوفوا حتى كتولي لينا العجين كلها رقيقه، وجناب حتى ما كنخليهم قادين وكنستمروا بالمدلك. ودابا غادي نعمروا حتى هو بنفس الطريقه، غادي نديروا داند فومي، غادي نحاولوا نوزعوه في كل الجوانب، وعاد نديروا الفرماج اللي حكينا من قبل. بالنسبه للحشوه تقدروا تستعملوا اي حشوه بغيتوا، ماشي بالضروره ديروا هذه، تقدروا تستعملوا كيف ما سبق لي قلت لكم جبن اولا الفرماج تخلطوه بالزعتر اولا مع تومه بودر. المهم هادو كلهم كيبقاو صراحه حشوات اللي كيجيو زوينين. المهم كنستمروا وكنسدوا الجناب، ومن بعد حتى هي كنحطوها في اللاطه. ودابا غادي نمشيو باش نقطعوا العجين اللي عمرنا. انا هنا خديت بيضه وفرقت كيف ديما كيف ما معروف كنفرقوا الصفار على البيض باش غادي ندهنوا الوجه ديالهم. المهم هادو هما الفطائر ديالنا. من بعد ما قطعتهم حاولت نفرقهم حيت من بعد غادي يتنفخوا لينا في الفران وكل شيء غادي يتلاصق. اللهم نفرقوهم ودهنتهم بصفر ديال البيضه اللي خلطت مع الخل. وبالنسبه للتزيين غادي نخلي شي وحدين غير هكا ما فيهم حتى شي حاجه في الوجه، وشي وحدين غادي ندير لهم شويه ديال الزعتر. ومن بعد غادي نديرهم في الفران، غادي نشعل تحت هو الاول على درجه حراره ديال مجهده صراحه الحد الاقصى اللي عندكم في الفران. انا عندي كيوصل 250 ولا 300 ما نكذبش عليكم تنتاكد. المهم كديروا الحد الاقصى، غير هو ردوا البال لا يمشيو يتحرقوا حيت دغيا صراحه كيطيبوا. المهم بما كيطيبوا لينا من التحت وكنشوفوهم تنفخوا كنطفيو الجهه التحتانيه وكنشعلوا الفوق. والفوق ملي كنشعلوه كنقصوا الفران كنخليوه غير على 180 باش كيتحمروا لينا بشكل زوين وكيطيبوا على خاطرهم. وكيف كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديال الفطائر ديالنا. كيجيو على هذا الشكل منفوخين محمرين واسفنجيين وسورتو انهم لذاذ بزاف. وهادو اللي في الجنب خليتهم كيف ما قلت لكم زينتهم بشويه ديال الزعتر. تقدروا ديروا زنجلان بافو كيف ما بغيتوا نتوما، كيف ديما كنستعملوا داكشي اللي متوفر عندنا وكنقدموهم على هذا الشكل بالصحه والراحه. لا عجبوكم ما تردوش تصوبوهم وتخليوا لي رايكم في كومونتير. والى عجبكم الفيديو كنتمنى تدعموني بلايك كومونتير وتبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء، وكنقول لكم الى فيديو جاي. والى
الا بغيتوا تعرفوا شنو غادي ندير في الفيديو الجاي، ما عليكم الا تزوروا لاباج ديالي على انستغرام اللي طالعه لكم هنا، وغادي تلقاو الرابط ديالها في صندوق الوصف مع المقادير، وتقدروا تخليو لي حتى الاراء ديالكم.